الاخوان شفت واحد القضية في واحد الدوار ساكنين فيه وما عجباتنيش اصاحبي، ضرني قلبي بزاف، وعرفتوني الا ضرني قلبي خصني نهضر وخصني نعلق وخصني نقول داكشي اللي كاين في قلبي. اسيدي نط هاد الجمعية الجديدة ديالنا، تحياتي ليها. نط اسيدي تتقادنا الطرقان، تتقادنا واحد الطريق اسيدي منين ندخلو، منين باش يحيد الغيس، باش يحيد. انت عرفتوا هاد الايامات الشتا تبارك الله راه ما كاين غير الميمان، ما كاينش فين تحط رجليك. الغيس كتبي تدخل للدوار، الغيس بغيت تمشي الغيس فين ما حطيتي رجلك الماء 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 الماء. وسيدي هاد الجمعية باقا جديدة، باقي تبارك الله حتى العام ما كملاتو. هاد الجمعية هادي باقا جديدة سيدي. شوفوا الشباب الا بغاو يخدموا، شوفوا سيدي الشباب تاعنا الا بغاو يخدموا، ولكن اش اللي تيقتلني هو هاد النوع هذا كيدير لك العكاز في الرويضه. انا باش تعرفوني انا الجمعية ما كنعرفهاش، ما عنديش معاها علاقة، ما عليناش اسيدي. شتا سيدي هاد الجمعية خرجت اليوم مع الصباح لقيتها جايبه داك التراكس ولا ما عرفت هذيك اللي كتقاد ال chantier بحال هكا، تيجيبوا هذاك المزرعة وداك الشيء تيفرشوا خدامين وكذا وكذا. خليتهم خدامين، وملي رجعت بين نتغدى لقيتهم خدامين اسيدي، لقيتني واحد الكاميو تيخوي في هذاك الشيء، وانا جالس نشوف هذاك المنظر وكنتمنظر. عجبني صراحة، عجبوني في هذه الخدمة هذه. هما يدوزو شي واحد الربعه من حدايا ما كنعرفهم كاع، ما شفت ليهمش كاع في وجههم، كنسمعهم حيت باقيين حدا الطوموبيل، كنسمعهم كيهضروا تيقولوا خصهم يديروا هذا الشيء، خصهم يقادوا هذا الواد هذا، خصهم يحلوا هنا، خصهم يديروا هنا، خصهم يكونوا هنا. انا حتى الجمعية الاخرى ولا الاخرى اللي كانوا ما عنديش بهم شي علاقة وما كنعرفهمش، هي 60 ما عليناش. وبين نشوف هاد الناس هادو علاش تيبان لهم هاد الشباب هادو خدامين وتيتقاتلوا وتيقادوا ليهم وكيضيعوا وقتهم وكيضيع السوايع، تيخلي ولادو والمشاكل اللي عنده ما يقضي وعنده ما يدير، وجاي مقابل لك هو ال chantier باش يقادو لك. اش من ربح هو كاع عنده؟ شحال بات شيط ليه في هاد الدوار هذا كاع مثلا، شحال بات شيط ليه؟ ولكن راه هاد النوع هاد النماذج هادو راه تيليق لهم، هادو اللي كينصبوهم. راه من نهار سكنت انا في هاد الدوار هذا ما عمرني شفت شي واحد خدام، ما عمرني شفت شي واحد مقاد الطريق، ما عمرني شفت. هادي الحقيقة، انا هادي الحقيقة، راه ما عندي علاقة لا بهادو لا بهادو. ايه هو الحقيقة، انا ضرني قلبي خصني نقولها. انا ما تنعرف هذا، راه نتلاقى معاه كاع ما نعرف واش خدام في الجمعية ولا كان في الجمعية. باش نزيدكم معلومة، ما عندي عقده مع حتى شي واحد، غير هو هذه هي الحقيقة. انا من نهار جيت سكنت في هذا الدوار هذا الحمد لله الجمعية ما عمرني شفتها دايرة بحال هذه الخدمة هذه. وهادو تقطع الخيط، شوف تقطع الخيط، قطع فاش جات هذيك الرعده وداك الشيء تقطع الخيط، طاحت عليه واحد الشجرة تقطع، داز شي عيس حاد الشتا وداك الشيء تقاد. جيت بالليل لقيت الضو مقاد، داز واحد اليوم الا ما عرفت نهار تجي لقيت الخيط مقاد الضو مجهد. وتحية لهاد الناس هادو بعدا، تحية لهاد الناس هادو اللي كيديروا هذيك الجانكه ولا داك الجباد كيهرسوا البالي، خصوصا في هذاك الدوار. تحياتي ليهم. واش انت دوار هادي راه مصلحتك انت ومصلحه عائلتك ومصلحه الام ديالك ومصلحه خوك ومصلحه خوك. اختك مثلا هي تعطلات في المدرسة ولا تعطلات امك بالليل مشات للحمام ولا تعطلات ولا شي حاجة وجات لقات الظلمة في هذاك القنت. اخا هو الدوار عندنا الله يعمر هذا ما كانش touché فيه. تحية لهاد الناس هادو ولاد تما، تحياتي ليهم. ما كانش touché حتى شي حاجة في هذاك الدوار، الله يعمر هذا ولادهم، ما عمرنا شفنا فيهم شي عيب، ما عمرنا. ولكن هاد الناس هادو تيهرسوا البالي. تخيل معايا انت امك جاية تعطرات وطاحت، تخيل معايا انت اللي كتهرس هاد البوله هادي، اش دارت لك هذيك البوله تهرسها وانت دورها في مصلحتك؟ تتنوض هاد الجمعية هادي كتقاد لك هذاك الضو وتجي انت بالجانكه وتهرسو. اش استفدتي انت الا هرست هذيك الجانكه، الا هرست هذيك البوله؟ بينا نعرفوا هاد الناس هادو علاش نتوما ملي يكون شي شباب وشي jeune وشي دري وشي جمعية بغات تخدم كديروا لها العكاز في الرويضه. اشنو هو السبب؟ اشنو هو السبب؟ كاين الناس اللي ما كتخلصش، كاين الناس اللي كتلقاها كتهرب ما كتخلص حتى لوازم عليها. اشنو هو السبب؟ واللوازم ماشي شي حاجة كثيرة باش نضيفوا الى معلوماتكم، ماشي شي حاجة، غير هو هاد اللوازم خصك تخلصها يا اخي. راه ملي كتلقى شي جمعية خصك تعاونها، تعاونها. شنو هو المعاونه؟ هو تدي الواجب. انت نشجعك انا ما تخلصش، هو الا كان شي جمعية شفاره قشعتي لهم شي افلاس، قشعتي لهم شي شفرة، قشعتي لهم شي حاجة ما خداماش، تيبان لك ها هي هاد الجمعية الله جات. شوف اول شتا حضرات ليها ها هي قدات لك هاد الكوترون، قدات لك الطريق بعيدة. انت الاول مستفد منه، انت الاول ما باقيش تشبع عجاجه، انت الاول ما باقيش تشبع غيس. اشنو هو السبب اللي ما يخليكش تعاون هاد الجمعية هادي؟ اشنو هو السبب؟ هو ملي يكون عندك شي التزام خلصو. راه انا براسي كنت نخلي 3 شهور تاع الماء، 4 شهور تاع الجماعة تنتالو. بغيت تقول لي علاش كتخليها؟ حيت ما كنتش كنتلاقى بهم. انا وقيتي انا كنخرج مع المغرب، ما كنرجع حتى ل 12 وحده حتى نرجع للدار. الا رجعت بكري ل 11 وما كنتلاقاش بهم. حتى وليت اضطريت شديت عندهم النمره، قلت لهم يعطوني نمرتكم وقم ما كان شي شهر نعيط لكم نخلصكم، حيت انا كتعجبني الخدمه، كيعجبني الشباب الا بيخدم، كنشجع هاد الناس هادو الا بانوا ليا بيخدموا هادو كنشجعهم، ولكن دوك اللي ما كان هذاك اللي ما تيبوش يخدموا راه ما نشجعو، ما نهضر معاه، ما نهضر عليه، ما نقول ليه حتى شي وزه، ما حدو غارق تنقول ليه الله يكمل عليك، ما حدك غارق سير الله يغرقك اكثر من هذا الشيء. ايوا تحياتي لهاد الناس اللي كيخدموا، وتحياتي لهاد الناس الرجال اللي تيوقفوا على هاد المصالح تاع المواطنين، تحيه.